فيديو جديد. اليوم فيديونا الجزء الثالث من لعبة السوبر ماركت. شباب، يعني صورت الفيديو ووصلت level 5 وفلوسي قبطت، وبالاخير ما ادري صار بيا ودست الغاء وكان الفيديو يطير كليته. يا ريت لو راح للصور، لا طار انحذف. يلا خلوني افرفح. والايباد ما بي شحن، النوبة تكفي 13 بي. لا اله الا الله. يلا عوفونا من كل شيء وخلنا نبلش بالفيديو. انه بالفيديو اللي انمسح وصلت level 5 وطورت اشياء حيل. طف النت، طف الخرا، طفي لكم. ضجت فد مرة ماكو هيك، اصور وينحذف، اصور وينحذف، حتى واسي طار من ام التصوير. حتى كنت اعلز التصوير، كنت اسوي التصوير وانا من نام اريد فد مرة. هلا بالخدمة، احنا بالخدمة. الله ياك. يلا حبايبي، يلا يلا فدوتكم انسى كل شي اللي صار بالمونتاج. احنا نعدي 20 ب4، ب50، ب25، ب5. ابروح. 1، 25، 10، روح. 16، 5 ب1، ب10، 50، 10، بروح. تجربة رائعة. أحببت 5، 5.5، 6، روح. 4، 9.20. زبون سعيد. أحببت الأسعار المعقولة. وداعا. 6.8 9. يلا خلصت البضاعة، امشونا نشتري بضاعة جديدة. بس ثواني، خنبي. ليش سوي هيك، سوي هيك، سوي هيك. جيب، لا جيب، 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 جيب. أدري صار عندي خطأ وهو الحليب. شو نسوي؟ اوقف ثواني. ليش ما نشتري الثلاجة؟ خلينا نشوف بيش اصغر. اوه، ب400. جيب صف، صف، صف. شلون ما كان، شلون ما كان، لان الايباد ما بي شحن وراح يخلص. صف، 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 صف. ادخل وين هنا؟ هيك، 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 هيك. ذب، ذب. هيك، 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 هيك. عسري، عسري، ما عندي وقت، ما عندي وقت. روح، روح، روح يا بعد خيك، روح. سوي هيك، سوي سوي الدهن هنا بدل شامبو سوداني. سوي. سوي هيج، سوي هيج. ذولا كافيين. يلا قول له شعر راس وقف من ضيف فرقاك يسولونه، قول لهم هاي تسريحه قيموه من 10. نعطيكم الثاني، راح نعطيكم دبجة. نفرح للتمة لو صار حكاك، افرح للتمة لو صار حكاك، افرح للتمة. بالدبجات ما حد ما يلحقني. شباب اللي ما متابع هاي الحلقة لازم يتابعونها، لأن نزلنا بعد وياها حلقتين. نروحوا على الجزء الأول ورجعوا لنا على الجزء الثاني، لأن احنا منزلين أكثر من جزء. يلا يلا، آخر اثنين، آخر اثنين، آخر اثنين. سوي هيك. يلا هسه نبلش نبيع، لأن level. ثواني ثواني، صارت خمسة كلش. اطلع صفر فد مرة، يا الله صار بي 10. روحي حتى قط ما اريد. كانت بالضبط ما احتاجه اليوم. وداعا. 20 ب2 ب25 ب10 بروح. إلى 5 2 روح. شعرت بالتقدير والسعادة. 2 0.33 روح. 11 10 ب1 ب25 ب5 روح. زبون سعيد، أحببت الأسعار المعقولة. وداعا. 4 0.69 روح. 5 1 ب25 ب10 ب5 روح. شكرا، جعلت رحلة تسويق رائعة. وداعا. لا انطيت 1 زائد. 5 ب4 25 ب5 روح. سويت 2 0.33 روح. متجر رائع، لطفك جعل يوم. 1 3.55 روح. 2 7 فاصل، 2 7.10 روح. أسعار رائعة وطاقم ودود. 2 7.10 روح. 20 ب2 ب50 ب25 ب5 ب1 روح. حتى قوون بالرياضيات. 1 3.55 روح. 4 4.46 روح. متجركم رائع، أنار اليوم، أراك لاحقا. هلا بالخدمة قليبي، وقت ما تحتاجيني موجود. روح جيب. 4 4.43 روح. وهذا آخر واحد. 4 2.39 روح. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون اللايك والاشتراك، لأن راح يحفزني حيل حيل حيل، يحفزني إنه يخليني أنشر فيديوهات. لا تنسون اللايك والاشتراك. مع السلامة.